احسن وتبسم ورا شي تكريطه با جمال. شبدا بدا بدا. بسم الله. بغيتي الصفايك الوجه مزيان ياك؟ كيف العادة غير الوجه. هنا غادي ندير غير شي تصفية خفيفة ومن بعد غندير لك واحد التصوير هادو راه خارجين. كي داير ابو جمال؟ والله الا الحمد لله وشكرو، واللي عندو صحتو راه عندو كل خير. الله يعاونك. هذا وين السفر؟ يلاه جيتي ياك؟ ويا خويا دخلتي وقيلا غير هاد العشية هاد الصباح هذا. دخلت هاد الصباح هذا لقيتيني عاد نمشي ندوز للسوق دابا نتغدى وندخل الكفيفه للدار. انت من السفر للتقضيه؟ من السفر للتقضيه خويا، اش دير؟ جيتي في الطوموبيل ولا علاش؟ شنو هو؟ جيتي في الطوموبيل ولا في الطاكسي؟ واخويا جيت في الطوموبيل اصاحبي كنرفد ليه هذا كنرفد ليه الهم. ندخل عندك ربع ساعة نخرج نلقى ال gardien كيسايني pointé. لا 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 ما دايرين الصباط يعني الناس فقراء ما دايرين الصباط. داك الصباط ديال الطوموبيل ما تيديروش. حنا ال gardien 3 دراهم انت. ويا صاحبي 3 دراهم اصاحبي كيبدا كيشوف فيك دابا. ايوا راه كيبيع 5 دراهم. اذا تعطيه 3 دراهم تيقولش الله يخلف. تعطيه 5 دراهم تيقول لك الله يخلف. 3 دراهم ما كافياش. فين غادي تمشي تقدم؟ اخويا لقيتيني غنمشي لهاد ال marché بدر هذا، انا ما كرهتش اخويا نمشي marché بدر اخويا. marché بدر؟ اخويا راك عارف مع الخدمة ديال الطرام. هذا marché بدر اللي حدا clinique بدر. هذاك اخويا، ايوا مع الزحام اخويا مع الطرام وهذا ما عنديش الوقت اخويا نطلع ال marché central. ايوا الا مشيتي لل marché بدر ما تنساش تدخل ل clinique بدر حتى هو. حتى ما ناس وحدين قالوا لي. الدجاج ديال 25 درهم الكيلو حي. راه ما كاينش الفرق ما بين clinique بدر و marché بدر، بحال الثمن. كاينه استاذ ولا لا؟ كاينه. كاين. واش تعرف اش كاين؟ الا مشيتي لهذا هذا راه ملي تدخل هذا ال marché هذا ديال بدر بحال انت داخل دوز على القلب. والله ما تقدك 1000 درهم وربع كفيفه. راه البروتوكول. انت واقف شحال المزاح، شادين المزاح غاسلينو ومستفينو وحده على وحده ومديرين لك ال journal تما وتيشحل، تاكلو في الماكلة بعدا قهرو بعدا باش تسيلو الشيته. سير لباب مراكش خذ المزاح ب 260 عامر كله تراب باقي بنين. مشيت ب 40 درهم اصاحبي 50 درهم. اخويا حنا كنبغيو لهم الخير هاد مالي الخضرة مالي الكراس، ولكن حتى هما كيعيقوا شوية شي وحدين. حتى كتبغي لهم الخير وهما تيعيقوا. هما راه ما عندهمش الفرق ما بين الثمن هذا ال marché ديال بدر، راه بحال مالي الحوت. غير كروفيت ديال 60 درهم المزاح ديال 60 درهم. فواكه البحر. فواكه البحر، هذا فواكه البحر وهذا les fruits. فواكه dessert كما كنقولوا حنا بالدارجة dessert. بصح دابا تدخل لل marché ديال بدر دابا كتقول لي شحال التفاح تيقول لك 40 درهم 35 درهم. يلا السلام عليكم بخير. يلا اخويا راه غلات المعيشة. وغلات المعيشة بزاف، وانت مازال بعدا شوية، بعدا راه كاين واحد الخرصه شي شوية انت بعدا راه كتفكرش في شي marché بدر. انا وغيري بحال بحالنا حنا كاع ما كنعرفوا marché ديال بدر فين مشى. كثر داك الاثمنه ما كندوزوش حتى من حداه. وانت شي دوز عامل حداه شي دوك العيالات اللي حاطين دوك السليلات ديال المسمن بشحال ملوي؟ 3 دراهم غير petit pain. و3 دراهم ونص. والله حتى غير petit pain. والله العظيم بغيتي جوج مسمنات 140 ريال، 140 ريال تمشي اصاحبي تجيب كيلو ديال ال force ب 60 ريال يخرج القصريه ديال الملوي وبالزيت العود وبالزبده. علاش باش كيطيبوا هما داك الملوي باش؟ راه مانكاري باكية ديالها 70 ريال بحال ديال الخميره طيب ثلاثة القصريات ديال الملوي. والله جبتي سي اخويا الله يكون في العون، ولكن خصهم يعيطوا. بزاف مسكين، والمسكين ما بقاش كيعيش اصاحبي.